السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير، صباح النور، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. الطلة تاعي هذه تلقاكم وانتم في احسن الاحوال. اصبحنا واصبح الملك لله ولا اله الا الله محمد رسول الله. نهار جديد يا البنات وفيديو جديد. كل وحده دخلت لي جديدة نقول لها، ولا مشتركة جديدة نقول لها صباح الخير وشكرا على الدعم ومرحبا بك معنا. ومتتبعات الاوفياء نقول لكم واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير والفيديو تاعي هذا يلقاكم وانتم في احسن الاحوال. البنات طليت عليكم بالخياطه اليوم. كنت خيط في قندوره هذه تاع زوجي، كنت نهار الجمعة رحت تويلها، مدتها لي قالت لي خيطيها لي، جبتها يا البنات شريت لها سلعه بالسبت، يوم السبت كنت شريت لها السلعة، واليوم راني خيطتها حطيتها على جهة ورحت ندير في القدا كما راكم تشوفوا. راح ندير البنات هذه بطاطا. دوكا هذا الموسم تاع البطاطا، راه البطاطا تجي كبيرة، يجيو حبات كبار البنات. ورحت جبت زوج حبات كبار، كنت لقيت واحدة صفراء واحدة هي بيضاء كما راه تبان لكم في الصورة. قشرتهم وقطعتهم شرائح مهما رقيق بزاف مهما خشان بزاف يا البنات. راح نديرها في الكوشة، راح نخدمها خدمة البيتزا كانها بيتزا، ميني بيتزا. شوفوا البنات كي قطعتها ملحتها بشوي ملح ودرتها تفور حتى نطيب، الطيب عادي كي ترجقي فيها الموس تلقاها طايبه تخافيش منها. واللي جبت ال plat تاع الكوشة حطيت فيه ورق الطهي هذا تاع الزبدة، ورق الزبدة، وسليتها من الكسكاس، جبتها من الكسكاس لقيتها طابت. ما تديروا لها الملح، ما تخليوهاش صامته البنات. وجبت درت لها la sauce تاع البيتزا، نديروها البيتزا، كبيت عليها la sauce تاع البيتزا. شوفوا البنات سليتها في البلاطو، كنت دهنت الورق تاع الطهي، دهنت لانها البطاطا فيها نشا والنشا هذاك يلزقها شوية، كنت تفادي باش ما تلزقش طول دهنتها بشوي زبدة. الورق هذاك اللي حطيته دهنته بشوي زبدة، حطيتهم. كانت الكوشة راني مسخنتها اعلى درجه، تخافوش من السخانه تاع الكوشة. وليت يا البنات فوق la sauce هذيك تاع البيتزا حطيت فلفل اخضر وحطيت الفرماج ودرت حبه زيتون، وكانني راح نخدم بيتزا عادي. كي تراعي هيك ليها تقولي انتي راها بيتزا ميني بيتزا بالعجين، هي راها بالبطاطا. تجي بنينه يا البنات، جربوها رجعوا لي الخبر، تجي بنينه تهبل، تجي هايلة، خاصة ولادكم يديروها كسكروط مع كي يعود كاين الخبز يديروها كسكروط تجي بنينه. ديروها البنات جربوها ما تخافوش. وليت يا البنات رحت جبت عندي نص صدر تاع دجاج، جبتو رحيتو في ال hachoir وكنت قسمتو على زوج. هذا النص البنات زدت له مقر فرينه وتبلتو بالشي اللي نحبو انا، التوابل فلفل اكحل وكركم زنجبيل، كل وحده واش تحب، كل وحده واش عندها. وليت يا البنات جبت الزيتون، قسمت الحبة على زوج، درتها في نصها الزيتون ودورتها كما راكم تشوفوا، سكرت على نص حبه الزيتون ذيك للطعم بارك. كاين اللي يحب يدير الفرماج، انا درت الزيتون يا البنات وقليت الحبات هادو راح ندير بهم السباغيطي يا البنات. كنت قليتهم حتى نطابو، تاكليهم عادي، تقدري كما قلت لكم ديريه كاسكروط تاكليه عادي، بصح انا راح ندير به شوية سباغيطي، ولادي يحبوا السباغيطي. كنت قلت لك درتهم boulettes، درتهم يطيبوا في الزيت، قليتهم حتى نحمروا. بعد ما حمروا يا البنات وليت نحيتهم على جهة، خليتهم على جهة، وراح نوجد السباغيطي. نص صدر تاع دجاج يا البنات ديري طبق، يعني والله روعه، هذا سباغيطي يجي يهبل، يجي روعه. وديري به ثانيتك، كانت الزيت اللي نحيت منه ال boulettes كنت كبيت فيه نص الاخر تاع الصدر، هذا راح نديرو للبطاطا من بعد باش يزيد لها البنه. شوفوا البنات تبلته وطيبته، حليته من بعضها، حطيته على البيتزا يا البنات، يمد لها البنه، تقدري تاكليها هكذاك بصح يزيد لها البنه، تجي ابن من اللي تخليها هكذاك، بصح اللي ما عندهاش تقدر دير عادي مش مشكل. كنت طبت البطاطا هي طايبه، يعني تجمر الفرماج طيب، ومدت ودات تاع البنه تاع الكوشة. خي تعرفوا حوايج الكوشة تجي بنينه. كاين اللي يزيد لها زيت الزيتون، انا كنت ما درتش زيت الزيتون، خليتها هكذاك. حطيناها هي البنات على جهة. او وليت السباغيتي، قلت لكم راح ندير سباغيتي بال boulettes هذوك اللي شفتوا les boulettes قليتهم. كنت سخنت الماء وحطيت نص باكية تاع سباغيتي. بعد ما طابت هي البنات قطرتها ودرت لها مغرفه تاع زبدة باش يجي مفرقع من بعضها، ما يجيش معجن، يجي مفتوح من بعضه. وجبت يا البنات كانت الكاسرونه درت فيها زوج مغارف ولا 3 زيت، وحطيت la sauce هذيك اللي درتها البطاطا تاع البيتزا العادي، كنت درت منها البطاطا وخليت منها ودرت كبيتها في الكاسرونه. وبعدش البنات درت لها شوية كركم وورقة تاع رند، وزدت لها كاس تاع ماء تاع غازوز. رحت لها ال boulettes هذوك راهم طايبين، يعني راه يديو البنه تاع la sauce. دورتهم في la sauce باش يديو اللون ويديو البنه تاع la sauce. زدت هذاك اللي قعد لي اللحم هذاك اللي كنت طيبته في المقله، كبيته على البطاطا قعد لي منه شوية، زدت كبيته يزيد البنه يا البنات. ما تصوروش يجي واحد السباغيتي روعه. كبيتي يا البنات، ساهل هذا السباغيتي، ساهل على وقفه تخدميه وبنين وحاجه يعني تعجبك وتعجب العائلة الكل. كنت درت وقلة قليه ولا زوج، راه كلش طايب، la sauce طايبه، السباغيتي طايب، ال boulettes طايبين، قليتهم في بعضهم برك داو النكهة من بعضهم. وليت بديت نسربي البنات، سربي كان وقت غدا. حطيت السباغيتي وحطيت فوق ال boulettes هذوك اللي كنت طيبتهم، وزينت بالفلفل والكزبر. وهنا كنا نتقداو البنات، جا واحد السباغيتي شهيتكم في الجنة، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. جات واحد البطاطا يا البنات ما نحكي لكمش، جربوها يا البنات، جربوها ورجعوا لي بالخبر. كان هذا هو غدانا، وكان هذا هو الفيديو تاعي اليوم. ما تنساوش البنات، ما تنساونيش بالدعم والاشتراك في القناة. والى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.